tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جيت معكم بواحد الوصفه غادا نديرو اون لازاني او كريب على يد زوجي العزيز. غادي ندير لكم لازان بلي كريب اول مره بيتيت ما كتعرفوهاش، مي انا كنموت عليها احسن من لاباط ديال اللي كنشريو في الكوميرس. هذه كتجي خفيفه وكتجي بنينه جدا. دونك نخليكم مع المقادير. دونك là on va faire des lasagnes au crêpes. Donc mes copines françaises, ils ont déjà mangé ça chez moi. Ils aiment beaucoup, donc je vous fais un gros bisou à toute ma communauté, mes copines. Donc je vous laisse avec les ingrédients. À tout de suite. دابا غادي ندوزو غادي نقول لكم لي زانغريديون اللي غيخصو المقادير، نديرو بعدا لي كريب وابري عاد ندوزو لاصوص. من الصباح وهو كيقول لي بلاتي ويلا صافي بدا. يلا بسم الله. يلا بسم الله. يلا نديرو لازاني مع لي كريب. باش نديرو لي كريب خاصنا نديرو لاباط مع كيلو تاع الفرينه و جوج لترو تاع الحليب، شويه زيت، البيضات. شحال من بيضه؟ كوميا؟ 3 البيضات. 3 البيضات وشويه تاع الملحه وداكشي اللي كاين. داكوغ. يلا بسم الله على بركه الله. ولكن هذه دابا هذه راه اون لازان كبيره غادي تكون كبيره. الا بغيتو تقدروا ديروا غير نص المقادير، با اوبليغاتوار دير بشويه. لا ماشي مشكل. لا ماشي مشكل، ما عندوش مشكل. دابا دار هنايا اطرو ديال الفورص، وكما قلت لكم تقدروا ديروا غير لا مواتي ديال لي زانغريديون، نص المقادير، حيت هذه غتكون دابا لازاني كبيره. يلا قول واش كدير. on met les œufs. لا قولها بالعربيه. نديرو البيضات فوق الفرينه. غيدير البيضات فوق الفرينه. Tu as une serviette pour tes mains? Moi je vais me laver les mains après. Hop. اوكي. ونديرو الحليب نيشان. كيديرها ساهله، كتجي ساهله ولكن كتجي عرفتي والله الا كتجي بنينه واعره، وتا لاباط ديالها كتجي خفيفه، ما كتجيش هذيك الطوليه ديال لاباط ديال العجينه. نحيد عليك هذا في الاول ماشي مشكل الا لاباط يكونوا لا تيطون صافي. دابا شنو غادا تدير؟ tu vas commencer à ça y est, là c'est presque fini. يلا. Donc au début si la pâte elle est un peu épaisse. Non mais هضر بالعربيه ما كيفهموش. Non mais un peu en français, un peu. D'accord, يلا les deux, يلا. Donc ouais, au début si la pâte elle est un peu lourde, c'est pas grave. Ça enlève les grumeaux plus rapidement. Et après on rajoute le lait au fur et à mesure. Je vais mettre aussi l'huile. Et l'huile ça aide la pâte à bien s'étaler sur la poêle après. Donc on n'en met pas beaucoup. C'est juste histoire de fluidifier la pâte. دونك في الاول ماشي مشكل الا لاباطا كيكون طويله شي شويه. ثقيله طويله سينو. طويله شي شويه. فازي. لاخاش كيعاون باش يحيد لي غرومو، باش يحيد الحبيبات. والزيت كندير الزيت في لاباط باش لاباط يكونوا خفيفه يمتى غتكون في لا بوال. تكون ساهله خفيفه. فوالا comme ça elle s'étale bien tous les côtés. قولها بالعربيه. je connais pas s'étaler. صافي نزيدو شويه الملحه. On rajoute du sel, pas beaucoup, juste assez pour que la pâte soit salée. Les crêpes c'est un peu comme le pain, donc faut mettre un peu de sel pour que ça ait du goût. قول بالعربيه. خاصنا الكريب شويه بحال الخبز خاصو يكون ملح شي شويه. Sinon c'est pas bon.
صافي راه هنايا زاد شويه الملحه وزاد شويه الحليب. لاباط ما خصهاش تكون جاريه وما خصهاش تكون ثقيله، ني ترو بيبيس ني ترو ليجير، بحال هكذا تكون. صافي سي تو. غادا ندوزو للتطياب تاع لي كريب. الا قولي مش كيفاش تدير نتايا. في الاول غنديروا شويه زيت سور لا بوال في المقله. في المقله و مع شي بابي كومون دي لو سوبالان بابي سيرفييت ولا سيرفييت ولا بابي سيرفييت. كتاخذ الورقه ديال الورق النشاف. ايوا في فرنسا عندنا لو سوبالان باش بوغ ايتالي لويل باش نديرو الزيت. حتى في المغرب راه كاين البابي، ماك حاقرنا في المغرب. كاين ايوا عندك كلشي موجود. اتونسيون نوضولي. كلشي كاين في المغرب. طونسيون. فوالا دونك كيدير الزيت وياخذ شويه السوبان هذاك البابي النشاف وكيبقى يدور في المقله. قرب هذيك باش ما تعمرش لي البوطه. هاي الحداقه الدقداقه ويصاوب وانا من ورا نبقى نغسل ونمسح. اصلا سي موا جو في رامني لا بوال. غندير المقله غنقربها عندك. هذاكش علاش. داكور. ماشي مشكل. ولا حطها هنا. ها انت حطها هنايا الزلافه. حطها هنا. هما ما عندهمش بزاف تاع العافيه في هوب نديروا الاولى وما كيشوفوا والو. حطي ماطا ماشي مشكل. فوالا. On va faire une deuxième après. ولا دير بهذيك الال اللي كدير. alors le thé. لو تي زوين هذا. ولكن انا ما عجبنيش مع لو تي. هادي راه وحده نشوفوا. لا لو تي فينا هي ما عرفت فينا هو بعدا. ما كاينش il était en bas mais je l'ai enlevé. ها هو تاخذ هاد الكبيره. non mais même moi je le j'aime مي pas. سينون كاينه هادي ديال هاد لو تي هادي كيحطها باش ديروا لي كريب. كاين هادي ولكن خاصكم لا ماشين اكسبري تاع الالكتريسيتي تاع الضو باسكو لي بلات اي سا مارش بيان كو لا لي المقله شويه مزير. elle est un peu tordue. elle est pas droite pour faire des comme ça. ديرها وحده بالتي. là ça va pas marcher. Ça va pas marcher. Et il me faut un petit assiette d'eau pour le pas que ça colle, sinon la pâte elle va coller sur le thé. نعطيك اسيد. نعطيك هذا. هاك. Oui, ça va pas, ça fait. ندخل. عندك هذه دور هذا تحرق لك. مشينا نجيب الكرسي. Là tu filmes plus? Ça fait ما. نجيب كرطة باش تحط لي كريب. دورتيها بهذيك اللعيبه اللي كدير. Ça y est, ouais, j'ai fait. هاي على الزاز. هاي على الزاز. هذاك الشيء علاش خاصكم واحد مقله مزيانه sinon elle va pas glisser comme ça. Comment on dit ça? خاصكم مقله مزيانه سينو ما تزلقش بحال هكذا. سينو لا كريب قال لكم ما تزلقش لكم زعما بحال هكذا. ودابا ايوا دابا لي كريب اللي درنا على لي لازاني ما خاصهمش يكونوا طيبه بزاف. طيبين. سي بيان. وهذاك الشيء علاش خاصنا نخرجوهم شويه حضره. سير دوي قول. ما خصهمش قال لكم ما خصهمش يكونوا طيبين بزاف، خصهم يبقاو شويه بيضين حيت مازال هادو ديال اللازاني ماشي ديال الماكله اللي غناكلوهم ديسير ولا هكذا. Hop. Allez, je vais rapprocher même là. T'inquiète pas, reste. Je fais ça. مع الزيت اللي درنا في لاباط elle s'étale. كتمشي في الماء في المقله. كتمشي في المقله مزيان. لاباط ما كتمشي في المقله مزيان. بروشين كريب القادمه كريب نديرو. شناهي؟ القادمه كريب. وي الكريب القادمه. قادمه محطات.
صخيرات. كانوا يدير يمشي للمغرب وكيشد الترام من الرباط لكازا ولا هذا وبقى شاد هذيك القضيه ديال انا غيديرها دابا بلو تي بلاتي نكمل لكم دابا حتى يدير هذا. Alors quand vous faites avec le thé, la pâte généralement elle est plus épaisse. Quand امتى ديروه مع لو تي خاصو لا بات يكونوا ثقيله. الا بغيتو تستعملوا هذه ديال الخشب لاباط خاصها تكون شويه ثقيله. انا كندير بلا التي هذاك الشيء علاش درت لا بات خفيفه. ولكن الناس اللي عندهم الماكينه عندهم ديال الضو لا هو ديال الضو خاصهم يديروا لا بات ثقيله باش يكونوا فاسيل ça devient facile ساهل باش دير لو تي. دابا باش دير هذيك ديال الخشب لو تي راه يسحب اتاي مي هذه حنا كتسمع عندنا لو تي. ايوا قلت لكم من تران لو تران كيشد التران من كازا للصخيرات وبقى شاد هذيك قضيه محطه اش كتقول ليها قديمه محطات واجي ابخي ديزي بوزنيقه المحطه القادمه بوزنيقه صخيرات بوزنيقه وبقى شاده كيقول لك يقتلني بالضحك. دونك فوالا صافي دابا غنكملوا لي كريب ديالنا كاملين وندوزو من بعد لطريقه التحضير تاع لا صوص. après on passe pour la réalisation de la sauce. Voilà là maintenant دابا درنا شويه لي زيبيس في اللحم الكفته اللي كاين هنايا و كفته بلا لي زيبيس عندنا هنايا بلا نقامه. هذاك الشيء علاش ما درناش لي زيبيس بزاف وانا ما ناخذش بزاف تاع الوقت لقاش كناخذ لي صوص ديجا بريت الموجودين. هذاك الشيء علاش كيزيد دغيا. دابا كنطيب اللحم شويه كان كونجلي خرجنا من الكونجيلاتور. دابا صافي المهم تقدروا تاخذوا كيلو ديال الكفته ديروا فيه شويه القامه شويه الملحه شويه البزار شويه الخرقوم البلدي صافي صافي وتزيدوا فيها الملحه ديروا هاد المقله ديروا فيها شويه تاع الزيت وديروا فيها الكفته صافي وتخليوها تشحر مزيان. وهنايا بالنسبه لاصوص هو كيدير لاصوص هذه ديجا بريت ديجا مصاوبه ديال الصوص ديجا مصاوبه. الا ما كانش في المستطاع تاخذوها دونك تقدروا تاخذوا غير المطيشه العاديه تحكوها باش تولي عندكم بحال شكل ان بيوري ديال الطوماط بيوري تاع الطوماط صافي تزيدوا فيها القامه وتزيدوها على الكفته. Donc voilà, donc là c'est ma viande hachée. Après les sauces ils sont déjà prêtes. Enfin on les achète quoi. Et donc voilà, donc هنا غادي نقلي اللحم وغادي نرجع معكم باش نوريكم كيفاش غيدير لاصوص. دابا الكفته طيبه شويه نزيدو لا صوص فوق اللحم لا صوص غطيب مع الكفته هوب دار هنايا جوج شحال درتي دو درنا جوج تاع لاصوص ديجا لاصوص. انا كيفاش كندير كنزيد شويه تاع الماء في لاصوص هوب فوالا صاي دابا غتخليها تشحر مزيان. ما درتيش الثومه مازال دير الثومه حتى هي شويه جوديا je suis en train de filmer là شويه لا بيوري تاع الثومه. نتوما شدوا جوج ريوز ديال الثومه حكوهم وزيدوهم على الخليط.
ريان صافي دابا نخليو لاصوص حتى فوالا مانتنون دابا نديرو المونتاج تاع لي لازاني. درت شويه د الزيت في البلاطو باش ما كيحرقوش لا كريب اللي كاين الاولى، ونديرو شويه تاع لا كريم فريش قبل من نديرو لا صوص والمونتاج. لا كريم فريش ماشي مشكل، ما خاصكمش ديروا كلشي مع لا كريم فريش، خاصو يكونوا شويه دي بتي نو باش امتى غتكولوها يكونوا لو غو ديالها. المذاق المذاق صاحبي. المذاق صاحبي المذاق. Je vais prendre la louche. Voilà. Hop. ونديرو في لاكريب كلها. لاكريب حتى هي غتشرب شي شويه تاع لاصوص امتى غيكون في الفور. ونزيدو شويه تاع الفرماج. فرماج كاري وريهم من الفرماج. فرماج كاري بحال هكذا. هاد الفرماج اللي كاين سي بون صافي. هوب هوب هوب. و واحد كريب ثانيه فوق. et on recommence. عاود تزيد عاوتاني لا كريم. اوكي. دونك فوالا يلا غادي نكملوا دابا هاد الطبقه كامله طبقه على طبقه ونرجعوا. اخر حلقه نديرو شويه تاع الفرماج في لا لازاني. ما نسيتوش ديروا شويه لا كريم فريش باش ما كينشفش مع السخونيه تاع الفور الفران. صافي دابا دار الكريم فريش في الطبقه الاخرى، دار فوق منها داك الفرماج كاري وفوق منها البارميزان ولا الفرماج رابي ولا الفرماج رابي ولا الفرماج الحمر ديالنا. صافي ودابا غادي ندخلوها الفران على درجه الحراره 170 180 حتى تشوفوا راه ولات دوغي من الفوق. صافي وسي بون. صافي هذه هي لا لازان ديالي كي كتجي بنينه. انا عرفتي راه كتحمقني هاد اللازان ديال لي كريب يعني ترو بون. كنموت عليها. طبقات كيجيو بحال هكذا كتجي بنينه. دونك فوالا نقول لكم ان شاء الله pour une prochaine vidéo. Bonne soirée. Assalamu alaikum.